صباح الخير، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا لاباس. انا ça va الحمد لله. Joyeux anniversaire سارة، كل عام وانتي بخير ان شاء الله، كل عام وانتي هكا. فاني في الدار هنضرب في البركوكس، راح نفطر. الله الله، البركوكس ما عيطليش. بالك تقولوا هذيك التصويره اللي قلت لكم واقيلا ندير لكم تصويره نحطها لكم تاع l'anniversaire، تقولوا لي joyeux anniversaire في commentaire شابين، وقيلا هذيك ما كاش، ما حش ندير لكم. مازال même pas ما عيطليش، هاي 1:30 appel ما كاش. يفرج ربي. انا قاعدين appel ما كاش بعدا، راني نستنى، راني صابره، la journée حتخلص ما بان عليا والو. ناس les anniversaires، واش من العراس واش من اللبسات واش من، راني قاعدة. هيا روحوا قصروا معايا ونسوني شوية وخلاص، حتى يفرج عليا ربي. كاش ما كان، كاش ما الا ما بان والو، ما كاش تصويره، normal، عام الجاي.